الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى. سبحانه خلق الخلق فجعلهم متفاوتين، خلق منهم الصغير والكبير والعظيم والحقير والخير والشرير. سبحانه هو على كل شيء قدير، يخلق ما يشاء وما لأحد في الخلق تخير. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة قال عنها نبينا صلى الله عليه وسلم: من كان آخر كلامه من الدنيا لا إله إلا الله دخل الجنة. فنسأل الله أن تكون ختامنا من الدنيا. ونشهد أن نبينا وحبيبنا وشفيعنا وأستاذنا ومعلمنا وقدوتنا محمدًا عبد الله ورسوله، نبي كريم أحسن الناس خلقا وأعظمهم خلقا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين له بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون، اتقوا الله حق التقوى وراقبوه في السر والعلن والنجوى، فإن التقوى هي نجاتكم يوم الدين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. موضوعنا معكم اليوم عن احترام الكبير، فنقول وبالله التوفيق: الإسلام جملة من التعليمات والتشريعات التي بتمسكها تجعل أمة المسلمين أمة واحدة متماسكة لحمة كلها يشد بعضها بعضا، تجعل الفرد سعيدا في المجتمع إذا ما تمسكنا بهذه التعليمات. فمن بينها هو احترام وتقدير الكبير، والاحترام بوجه عام دعا إليه الإسلام، أن يكون المسلم محترما لنفسه، محترما لذاته، محترما لجاره، محترما لأبناء مجتمعه، هذا بوجه عام. لكن زيادة في الخصوص احترام الكبير، والكبير هذا قد يكون كبير سن أو قد يكون كبير مقام، كبير رتبة. المهم أن الإسلام يدعو لاحترام الكبير أيا كان هذا الكبير، سواء كان الوالدين أو كان من الأقارب، الأعمام، الأخوال أو غيرهما، أو كان من الأباعد، كان من المسلمين أو من غير المسلمين. علينا أن نعلم أن ديننا يدعونا إلى أن نحترم كبارنا، وهذا مأخوذ من قول النبي صلى الله عليه وسلم: ليس منا من لم يرحم صغيرنا ويوقر كبيرنا. هذا الحديث ذكره نبينا لما جاءه شيخ فأبطأ القوم في التوسعة له في المجلس. جاء شيخ كبير للنبي صلى الله عليه وسلم، ما حدش قام ولا وسع له عشان يقول. فماذا قال؟ رد عليهم: ليس منا من لم يرحم صغيرنا ويوقر كبيرنا. وكلمة عندما يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم ليس منا تشير إلى أن هذا العمل كبيرة من الكبائر، ليس على هدينا، ليس على سنتنا، ليس على طريقتنا. من لم يتحلى بهذا يرحم الصغار ويوقر الكبار. فسلفنا الصالح تعلموا من هدي نبيهم الذي لم يكن يترك موقفا
إلا ويتكلم فيه يبين فيه الصواب من الخطأ. تعلموا احترام الكبار. ليس أدل على هذا من أنه ذات مرة كان رسول الله صلى الله عليه وسلم جالس مع أصحابه فيهم كبار الصحابة أبو بكر وعمر وأمثالهم، لكنه ذكر إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها، خبروني ما هي. في شجر من الأشجار اللي بنشوفها الورق بتاعها ما بيوقعش، فما هي هذه الشجرة؟ كان في القوم عبد الله بن عمر لكنه كان صغير السن. يقول وقع الناس في شجر البوادي، شجر كذا كذا كذا، لم يعرفوا هذه الشجرة، لكن وقع في قلب ابن عمر رضي الله عنه أن هذه الشجرة التي لا يسقط ورقها هي النخلة، هي التي لا يسقط ورقها، لكنه منعه الحياء من كبار الصحابة أن يتكلم. لما أخبر النبي بأنها هي النخلة وأنها مثل المؤمن تؤتي خيرها وثمارها وغير ذلك، أخبر في ملتها، خرج عبد الله مع أبيه عمر بن الخطاب يقول له يا أبي والله لقد وقع في قلبي أنها النخلة. فقال يا بني وما الذي منعك من الكلام؟ لو تكلمت لكان عندي أفضل من كذا وكذا. يعني كان يحب أو يريد أن يفتخر بابنه، هو الذي عرفها. قال الذي منعني هذا وجودك أنت وأبو بكر، كيف أتكلم في حضرتكما؟ فهذا أيها الأحباب من توقير الصغار للكبار الذين تعلموه من هدي النبي صلى الله عليه وسلم. فكيف حال شبابنا في هذا الزمان؟ كيف حال أبناؤنا في هذا المجتمع؟ هل تعلموا هذا؟ إذا كان أبو الحسن الماوردي رحمه الله كان في أي زمن، يعني في القرن ربما الخامس تقريبا أو السادس، يقول رأيت النبي صلى الله عليه وسلم فرأيته عابسا وجهه زعلان. ليه؟ يقول فسألته ما لك يا رسول الله؟ قال كنت أنظر في وجه الصبي فأرى في وجهه البشر والحياء، كان من قبل، أما الآن فلا أرى في وجهه هذا. الآن نزع الحياء من النساء، ليس من الصبي فقط، بل وزاد الأمر أنه نزع من النساء. فهذا دليل على أن المجتمع أصبح ينسلخ من القيم والتعاليم الإسلامية شيئا فشيئا. فنحن ندعو أيها الأحباب إلى التمسك بما دعا إليه نبينا صلى الله عليه وسلم، وإلى التمسك بما دعا إليه في هذه الجمعة، وهو احترام الكبار، وأن نعلم أن مراحل عمر الإنسان تكون على ثلاثة مراحل. مرحلة الطفولة يحتاج فيها الإنسان إلى الرعاية والعناية وغير ذلك، ثم مرحلة الشباب والقوة والفتوح، وهذه مرحلة العطاء والتي بها تتقدم الأمة أو تتأخر، ثم يعود الإنسان كما بدأ إلى مرحلة الشيبة والضعف. الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة، يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. هذه هي مراحل الإنسان. فالإسلام يدعو إلى أنه عندما يصل المسلم أو عندما يصل أفراد المجتمع إلى المرحلة الأخيرة، مرحلة الضعف والوهن والشيء، يدعو إلى أن يكون محترما بين أبناء المجتمع، لا أن يهان. انظروا إلى عمر رضي الله عنه، ذات مرة وهو يمشي في الطريق رأى شيخا كبيرا مسنا يسأل الناس، فعرف أنه من أهل الكتاب. تعال، مسك أخذ بعضده، أنت من أي أهل الكتاب؟ قال من اليهود. قال ما الذي أدى بك إلى هذا؟ قال كبر السن والفقر، يعني هو الذي جعله يتسول. فأخذه إلى بيته وأعطاه شيئا مما عنده،
وأكرمه، ثم أرسل إلى خازن بيت المال وقال له انظر هذا وأمثاله فكفهم عن السؤال. هذا من تعاليم الإسلام الحنيفة التي تحفظ المجتمع صغيرا وكبيرا، مسلما وغير مسلم، تدعو. فما الذي حدث في المجتمع؟ نزعت منه الرحمة، وأصبح كل إنسان فيه كبير على نفسه. تسأل الشاب الصغير هكذا يقول لك لا، محدش كبير علي، أنا كبير على نفسي، وغير ذلك. وأمور كثيرة تشاهد بعض الشباب في الشوارع أو الطرقات تخرج منه ألفاظ نابية خارجة عن الأدب، لا يحترم كبير ولا يحترم شيخ ولا يحترم أي أحد من الناس. لماذا؟ هل نقول إنها التربية السيئة؟ نعم، إنها التربية السيئة. رحم الله كبارنا علمونا أن نحترم مشايخنا وعلماءنا وكبارنا، حتى عندما كنا نرى معلمين نخالف الطريق عندما نراهم في طريق وغير ذلك، تربينا جميعا على هذا. كبارنا كانوا يرمقون بأعينهم في مشيتنا وفي أكلنا وشربنا وطعامنا وفي نومنا وغير ذلك. أما الآن الجيل، وكل هذا مأخوذ من تعاليم النبي صلى الله عليه وسلم عندما كان يربي أصحابه الصغار والكبار فيرمقهم بعينه: يا هذا كل بسم الله، كل بيمينك، كل مما يليك وغير ذلك. كل هذا تعاليم الإسلام لحفظ الصغار. ثم يخبر صلى الله عليه وسلم في احترام الكبار أنه ما أكرم شاب شيخا لسنه إلا قيض الله من يكرمه عند سنه. يعني كما تدين تدان، الجزاء من جنس العمل. فلا يغتر صاحب القوة وصاحب الفتوة اليوم بسنه وبشبابه فيستهزئ بالكبير، ربما يحتقره أو يزدريه في رأيه أو غير ذلك، غدا سيصير كذلك. وكما تدين تدان، والجزاء من جنس العمل. فليتنا أيها الأحباب نعود إلى حظيرة الإسلام وتعاليمه الراقية حتى يرقى المجتمع، وحتى يصبح المجتمع كله يوقر بعضه بعضا، يرحم بعضه بعضا، يعيش الجميع في هناء وسرور. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه. الحمد لله رب العالمين الذي هدانا لهذا الدين وجعلنا من أمة خير المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هو أرحم الراحمين، هو رب الخلق أجمعين. وأشهد أن نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبد الله ورسوله، إمام المتقين وسيد المرسلين ورحمة الله للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، نبينا صلى الله عليه وسلم كان يوقر الكبار ويجلهم ويحترمهم احتراما بالغا أيا كان، حتى قيل بأنه لما كان فتح مكة وجاء أبو بكر رضي الله عنه بأبيه أبي قحافة، جاء به للنبي صلى الله عليه وسلم وكان شيخا كبيرا يسلم، فماذا قال؟ قال له: يا أبا بكر، هلا تركت الشيخ في بيته فأنا آتيه؟ قال: لا يا رسول الله، هو أحق أن يأتيك أنت عظيم القلب. كذلك انظروا إلى أدب الصحابة مع النبي صلى الله عليه وسلم في التقدير والتبجيل والتعظيم. سئل عمه العباس رضي الله عنه: يا عباس، أنت أكبر
قام رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: هو أكبر مني وأنا ولدت قبله. هو أكبر مني وأنا ولدت قبله. أدب عظيم. يعني استنكف العباس أن يقول أنا أكبر من النبي، هو ولدي، هو لا، هذا يكون من كبر النفس. لكن العباس أكبر، ولد قبل النبي، إذن هو أكبر سنا، لكن مكانة الحبيب صلى الله عليه وسلم أعظم وأجل. فنحن أيها الأحباب، الإسلام يدعونا أن نحترم كبارنا في الرتبة وكبارنا في السن، لا سيما إذا كان هؤلاء الكبار وصى عليهم النبي صلى الله عليه وسلم كالوالدين عندما قال: إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. فالإسلام يدعو، بل كان يلاطفهم صلى الله عليه وسلم ويمازحهم، يمازح هؤلاء الكبار. لما جاءته امرأة عجوز قالت: يا رسول الله ادعو الله أن يدخلني الجنة. أراد أن يمازحها، قال لها: إن الله الجنة لا يدخلها عجوز، لا يدخلها عجائز، المرأة تحزن. فقال لها: إن الله يجعل أهل الجنة أبكارا يدخلون الجنة صغارا في سن الشباب كي يتمتعوا على عمر عيسى ابن مريم عليه السلام 33 سنة. فهذا من ممازحة الحبيب صلى الله عليه وسلم للكبار. فنحن في حاجة ماسة إلى أن نعود لما كان عليه السلف الأول، سلفنا الصالح، من القيم والأخلاق النبيلة التي رقى بها المجتمع، لا أن ننسلخ من تعاليمنا ونرى المهاترات ونرى الازدراءات ونرى الشباب يتسكع في الطرقات، لا يعرف كبيرا ولا يعرف شيخا ولا يعرف عالما وغير ذلك، وتشاهد حقيقة أمور منكرة إن دلت فإنما تدل على سوء التربية، إن دلت فإنما تدل على فساد الأخلاق. فلا، الله في أخلاقنا أو في تعاليم نبينا علينا أن نزداد تمسكا بها حتى تنهض أمتنا وحتى يسعد مجتمعنا. نسأل الله العلي القدير أن يجعلنا جميعا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم وفقنا جميعا لما تحبه وترضاه، فقهنا في الدين وعلمنا التأويل واجعلنا هداة مهتدين. اللهم استرنا ولا تفضحنا واشفنا من جميع ما تعلم بنا وطهر قلوبنا من كل ما سواك. اللهم اجعل بلدنا هذا بلدا آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين في كل مكان. اللهم وفق ولاة الأمور لما فيه نفع البلاد والعباد يا رب العالمين. اللهم أعط كل سائل منا سؤله طالما كان في طاعتك. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات، المؤمنين والمؤمنات، الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم